احنا اتولدنا عارفين انه الكذب حرام. طب ليه ممكن حد يكذب؟ تعال احكي لك. انا اسمي كريم، وانا حياتي كلها كانت ماشيه بالكذب، وانا التجسيد الحرفي لمعنى كذاب. موضوع الكذب بدا عندي من وانا عندي 5 سنين. طبعا انت في السن ده بتكون عارف انه الكذاب بيخش النار، وانه ما ينفعش تكذب. كان في واحد ابويا مش بيحبه، اسمه متولي، كان بيكلمه كل يوم. جاي يوم متولي رن على تليفون والدي، رحت عشان اديله التليفون كأي طفل عادي يعني. لقيت والدي بيقول لي قول له اني نايم. ما فهمتش، مش ده كده كذب؟ طب هل كده والدي كذاب؟ الو، ايه يا حبيبي عامل ايه؟ انا الحمد لله، حضرتك عامل ايه؟ انا كويس الحمد لله. بابا فين؟ نايم. ماشي يا حبيبي، لما يصحى خليه يرن عليا. خلاص ماشي. خلاص كده بالسهولة دي انا كذبت؟ طب مين فينا اللي هيروح النار؟ انا عشان كذبت على الراجل، ولا والدي اللي قال لي اكتب، او قال لي قول له انه مش موجود؟ طبعا كنت غلبان قوي ساعتها. عدى 5 سنين وبقى عندي 10 سنين، وانا بقيت بكتب بطريقة لا تتخيلوا. لا مش بكذب كذب عادي، بقيت بحلف بالله كذب. صليت يا ابني؟ اه والله. وانا ما كنتش صليت. هو انت اللي رميت الورقة على الارض دي؟ لا والله مش انا. انت غشيت ولا حليت بمجهودك؟ بمجهودي والله. وكل واحد بيصدقني عشان كريم مستحيل يكذب، ده عيل محترم ومتربي واهله بيحبوا مربي. ما اقولكش على كريم، وبيحلف بالله كمان، فاكيد اكيد اكيد مش بيحلف بالله كده. طب ليه؟ طب ليه ممكن حد يشوه الصورة دي عشان الكذب؟ ليه تكذب؟ هقولك ليه. عشان كده مخلي حياتي سهلة قوي، او كان مخليها سهلة قبل اللي حصل. انا حياتي كلها اعتمدت على حاجة واحدة بس. كنت مفكر انها هتخليني احسن ومرتاح. انا ما كنتش اعرف انها ممكن تكون السبب في الحاجة اللي دمرتني، حاجة اللي دمرت لي حياتي. مرحلة الكذب عندي بدأت تزيد أكتر لما بقيت في إعدادي. وأنا في إعدادي ببقى معايا فلوس، بس مش فلوس يعني مش كتيرة يعني، كان معايا 20 جنيه أو حاجة. فأنا كنت بعمل إيه عشان الفلوس دي مش بتكفيني؟ طبعا تسرق فلوس. أسرق فلوس منين؟ أسرق فلوس منين؟ من صحابي، وهم مش واخدين بالهم بقعد أسرق فلوس منهم. ومن ضمن الأسباب اللي خلتني أسرقهم هما ان انا عارف انهم عمرهم ما هيشكوا فيا. اصل ارجع واقول كريم الطيب اللذيذ اللي عمره ما هيسرق، كريم الشاب اللي عمره ما يعمل حاجه وحشه. فليه اروح لحد ممكن يشك فيا، واسيب الحد اللي انا عارف ان عمره ما يشك فيا؟ ففضلت كده لغايه وانا بقلب في الشنطه بتاعت حد من صحابي عشان اخد منه فلوس. كنت بفكر ان محدش شايفني، كنت بفكر انه عادي زي كل مره. بس حصلت حاجه للاسف هي اللي بوظت لي كل حاجه. كريم انت بتعمل ايه؟ و... ولا حاجه، ولا حاجه يعني ايه ولا حاجه؟ ولا حاجه ايه؟ هو انت بتحاول تسرقني؟ كريم انت بتسرق من شنطتي؟ هو انت اللي بتسرق مننا؟ ده عمرنا ما شكينا فيك تسرقنا احنا. لا طبعا، لا طبعا، كنت بقفل شنطتك. اصل هي كانت مفتوحه. يا كذاب، يا عيل، يا كذاب. الجمله دي اللي اتقالت لي هي أسوأ حاجة بتطاردني لحد دلوقتي. جماعة، أنا عرفت مين الحرامي، أنا عرفت مين اللي بيسرقنا. محسن هو اللي سرقنا، محسن هو اللي حرامي. من اليوم ده، من اليوم ده، بسبب الكذبة الخبيثة اللعينة دي، حياتي كلها هتتدمر بمعنى الحرفي.